عودا حميدا للمدارس لكل الطلاب والطالبات. كانت اجازه اطول من حياتي ما شاء الله تبارك الله. حبايبي حبه حبه شويه شويه على مامي وبابي. مامي وبابي مش سارقين الفلوس، مش قاعدين على بنك، شويه شويه عليهم في المقاضي. انت مش بتجهز يا حبيبي لقرايب فتحتك، لا دي مدرسه، ها بلاش الطلبات الكتير اللي ورا بعض. مالها الشنطه بتاعتك؟ عايز تغيرها لحلوه بتاعت السنه اللي فاتت؟ ليه نغير الشنطه كل شويه؟ والجزمه مالك؟ ليه انت بتحفر قبور؟ ما تحافظ على جزمتك حلوه، غير واحده خلاص، حلوه واحده وخلاص، واحده كمان وخلاص. مش تيجي بعد 6 اشهر ماما بمدرسه ابغى شنطه جديده وجزمه عشان اصحابي كلهم يلبسوا هذه الاشياء. لا يا حبيبي، ها ومال؟ وليه ليه كل شويه عايز بنسل كولرز؟ ليه دايما عايز علبه تلوين؟ ليه؟ تكفى يا بيكاسو، تكفى يا ليوناردو دافنشي. هترسمي انت؟ كل اللي بترسمه صوره فيها شجره وفيها عصفوره، ليه كل شويه علبه تلوين جديده؟ ادرس كويس يا حبيب الكلام على العقل انت، يعني لو جبت شنطه جديده وجزمه جديده هتنجح؟ لا، دراستك وتركيزك حبيبي واحترامك لمعلمك ولمدرستك ولدروسك. وبعدين ماله الكمبيوتر بتاعك ولا الايباد انت اللي اونلاين بقى؟ ماما ما اقدر ترى، يا الله يعلق معايا. ازاي يعلق معاك وعايز واحد جديد؟ كل شويه عايز واحد جديد، جهاز جديد. ليه احنا قاعدين على بقى؟ ما تاخد جهازك خلاص وتصلحه لو في حاجه، ما حدش شايف الجهاز اساسا. العبره في الدروس يا حبيبي، خليك عقلك كبير احسن من زملائك التانيين اللي مش عايزين كل شويه يشتروا حاجه جديده ورا بعض. وبعدين ليه علبه الهندسه عايز جديده؟ ها يا بابا ليه عايز جديده؟ ليه انت عايزه جديده علبه هندسه؟ ليه؟ تكفى يا الخوارزمي يا فيثاغورس، بتعملي ايه بعلبه الهندسه؟ تكفى يا ميدان الهندسه، ده ما يعرفوش غير اللي في جده. ليه يا حبايبي؟ ليه ليه ليه؟ شويه شويه على كراسه، قلم، مرسام، حاجات صغيره بس يا حبيبي. فهمنا الكلام كده؟ شويه شويه على المقاضي، ناخد الحاجات المهمه بس والمدارس الخاصه والانترنت في السكول. شويه شويه بردك على المقاضي بتاعت الاطفال، الناس عايزه بتحافظ على فلوسها بقى. وبعدين انت ليه؟ بص ما تجنيش بقى وتقول مامي انا عايز ووتر كولرز، انا ما بعرفش غير كريزي ووتر، غير كده ما بعرفش. لا هتغير لي في الالوان كل شويه؟ لا هي علبه تلوين واحده خلاص. يلا